واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا رضينا بالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسول بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله
بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي يا ذا الجلال والإكرام مثنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين دمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤمنين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا سميع يا بصير يا لطيف يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ها إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم جدا وعظم ورضي الله تعالى أن لبيت الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين المهتدين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الفضل الله سيدنا الشيخ الكبير قد بشير الفكير مقدم محمد بن علي بعلوي وسلم وفرهم أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إلى راح سادتنا سفيان ما كانوا مشارك الأرض إلى مغارب أن الله يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
البدل الرئيس سيدنا قطب الإرشاد واصل بلاد والبلاد الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد بعلوي صاحب الراتب وصول وفروئهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الفاتحة. أن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج عن المسلمين ويشفي أمراض المسلمين بالعافية ويغزر أمطارهم ويرخص أعصارهم ويسر سلاطينهم ويخفيهم شر الفتن والبلية والمحن ما ظهر منها وما بطن والحجاج المسافرين الغزاة المجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين. أن الله يصحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين آمين إيانا في خير لطف وعافية. وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأموالنا وأموالكم وأموال المسلمين أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة تخدم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. كان عبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين حمدا يافي نعمك في مزيده اللهم صل على سيدنا وعلى بيته وسلم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة واسب المساني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك للخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا المسلمين وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعط لكل خير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة أعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة أعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم السر منا لا تهدي وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. عليم السر منا لا تهديك الستر عنا وكن لنا حيث كنا. يا عليم السر منا لا تهديك الستر وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها يا الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف من. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف
لمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقي ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي ألطف بنا يا لطيف يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي ألطف بنا يا لطيف يا خبير يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف خائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجينا مما يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله الفاتحة بنادي القبول وتمام كل اسم المأمول وإلى خدرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.